السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نقدموا واحد الشوربة سهلة وخفيفة. هاد الشوربة عندنا إن شاء الله مكونة من حبة جزر اللي قطعناها مكعبات جد صغيرة بهذا الشكل، حبة واحدة من اللفت اللي حتى هي قطعناها مكعبات جد صغيرة، كذلك حبة من القرع الأخضر اللي قطعناه حتى هو مكعبات جد صغيرة، حبة بطاطس مقطعة مكعبات جد صغيرة كذلك، بصلة متوسطة الحجم مفرومة ناعما، كرات واحدة اللي هو البورو حتى هي مقطعة رقيق، عندنا 2 معالق ديال الزبدة، عندنا حبة طماطم مطحونة، عندنا 4 معالق زيت نباتية، ملح، فلفل أبيض، ملعقة صغيرة من الزنجبيل الطري، ملعقة كبيرة كرافس، عندي 100 غرام من المكرونة الصغيرة أو حسب الرغبة اللي عندكم يمكن لكم تستعملوه. بسم الله على بركة الله. كناخدو طنجرة او اللي بغيتي، انا غناخد كاسرول غنوضع بها الزبدة بهذا الشكل، نضيف عليها الزيت ثم البصل والكرات اللي هو البورو، وغنقليهم فوق نار متوسطة حتى تدبلي البصل مع الكرات. فمن بعد ما دبلت لنا البصله مع البورو غنضيفوا لهم حبه الطماطم اللي طحناها، بهذا الشكل. نضيفوا الفلفل الابيض، الملح، وهنا انا ضفت هذه اختياريه، انا ضفت فصان من الثوم، اللي بغى يضيفهم يضيفهم، اللي ما بغاش بلاش. غنخليو البصل مع الطماطم يتقلاو، ومن بعد غنضيفو الخضر مع لتران من الماء الساخن. فمن بعد ما تقلات لنا داك المطيشه مع البصل بهذا الشكل، غنضيفو الان الخضر، عندنا اللفت، القرع الاخضر، بطاطس، الجزر، ثم نضيف لترين من الماء الساخن بهذا الشكل. نضيف كذلك الكرافس،
ونتركو الكل يطهى تحت نار متوسطة، ونرجعو من بعد 20 دقيقة بالضبط. فمن بعد ما مرات 20 دقيقة كنضيفو المكرونة على الطنجرة بهذا الشكل، هي والزنجبيل، ونخليو الكل مدة ديال 5 دقائق، ونرجعو نطفيو عليها النار. من بعد ما وجدت لنا الشوربه غنرافقوها ان شاء الله بنيوغات ديال الدجاج. عندي هنا 500 غرام ديال قطع الدجاج او الديك الرومي، اللي ما متوفرش على صدر الدجاج يمكن له يستعمل الديك الرومي. عندي 500 غرام. هنا عندي 4 ديال قطع خبز التوست. عندي ملعقه صغيره فلفل ابيض، ملعقه صغيره زنجبيل الطري، ملعقه صغيره لاصوص ديال الطوماط، عندي ملعقه من الزبده، عندي ملعقه صغيره صوص الصوجا، ملعقه كبيره من عصير الحامض او عصير الليمون، عندي هنا ملعقه صغيره سكر سنيده، ملعقه صغيره بهارات الدجاج، عندي هنا ملعقه صغيره السودانيه او الفلفل الحار. غنحتاج كذلك ملعقه صغيره من الثوم المجفف، ملعقه صغيره البصل المجفف، والملح كتبقى حسب الذوق. بسم الله على بركه الله. غنوضعوا الدجاج ديالنا في آلة ديال الطحن اللي غنطحنوا ان شاء الله فيها الدجاج. فمن بعد ما طحنا قطع الدجاج بهذا الشكل غنمروا الان لقطع التوست. غنحيدوا لهم الحاشيه اللي محمره، لان حنا عندنا الغرض بالبطعه ديالو. ناخذ القطع الاخرى كذلك نديروا لها نفس العمليه، نحيدوا الجوانب. ناخذ ماء عادي غنوضعوا فيه هاد القطع ديال التوست بهذا الشكل. نحسوا بهم فزقوا، ناخذوهم ونعصروهم بهذا الشكل. حتى ينشفوا من الماء بهذا الشكل هذا، وناخذوهم نوضعوهم في المطحنه الكهربائيه. غنوضعوا عليهم صوص الصوجا، الفلفل الابيض، عصير الحامض، الزنجبيل الطري، ملعقه ديال لاصوص طوماط اللي سبق لي وحضرتها معكم،
ملعقه ديال الزبده، ملعقه صغيره ديال السكر، وملعقه صغيره بهارات الدجاج والسودانيه او الفلفل الحار. فنضيف الكل بهذه الطريقه ونطحنهم ونرجعوا مع بعض باش نخلطوا جميع المكونات. فمن بعد ما طحنا خبز التوست مع جميع المكونات اي التوابل، فغنضيفوها على صدر الدجاج اللي طحناه بهذا الشكل. غنضيف دابا معلقه ديال الثوم المجفف، معلقه ديال البصل او 2 معالق. فاللي ما كيتوفرش على البصل المجفف وعلى الثوم المجفف يمكن له يعوضهم بصله صغيره الحجم يطحنها مع صدر الدجاج، وكذلك 2 فصوص ديال الثوم. نضيفو الملح، فالملح كتبقى حسب الذوق. نخلطو الكل بهذه الطريقه. فمن بعد ما خلطنا جميع المكونات بهذه الطريقه غنوضعوهم في اناء او صينيه على هذا الشكل، وغنبسطوهم ونوضعوهم في المجمد مده 15 دقيقه، ومن بعد عاد نخرجوهم باش نقطعوهم. بالنسبه للاحجام فهي كتبقى على حسب الرغبه ديالكم. غناخذ شويش ديال الزيت، زيت نباتيه هذه، ونبسط العجين بهذه الطريقه. كنحاول نقادو من الجوانب. الان غندخلو المجمد مده ديال 10-15 دقيقه يثبت فراسو شويه، ومن بعد نجبدوه باش نقطعوه على حسب الشكل اللي بغيتيو. فمن بعد ما مرات 10 دقائق جبدناه من المجمد وغنقسموه. بسم الله. على هذا الشكل. فكيف ما كتعرفوا بالنسبه للوليدات راهم كيحماقوا على المينيكات، خصوصا ملي غتكون شي حاجه ديال المنزل. فكنكونوا عارفين راسنا شنو يعني بغيت نقصد عفوا بدون مواد حافظه.
كتكون المكونات كلها مكونات اللي كنستهلكو يوميا طبيعيه. بسم الله على بركه الله. كنوضعوها في دقيق الحلويات اللي هو الفورس، من بعد كنوضعوها في البيض على هذا الشكل. من بعد ما كنمروها هاد القطعه في البيض كنعاودو نمروها في لاشابلور. بالنسبه اللي ما كيتوفرش على لاشابلور يمكن له الخبز اللي كيبقى لنا بايت يدخلوا للفرن، من بعد ما يسخن يطفيه ويخليه ويطحنوا ويستعملوا. نعاودو نكرروا نفس العمليه في البيض، من بعد نوضعوها في لاشابلور بهذه الطريقه. نكرروا نفس العمليه، ناخذ قطعه اخرى نوضعوها في الدقيق بهذا الشكل، ثم نوضعوها في البيض نوضعوها في لاشابلور. نوضعوها مرة أخرى بالبيض ثم نوضعوها في لاشابلور بهذه الطريقة. غنبقى مستمرة بهذا الشكل حتى ننتهي من القطع كاملة ونرجعوا مع بعض. فمن بعد ما انتهينا من النيوغات ديالنا درناهم في الفورس او الدقيق الابيض، من بعد درناهم في البيض لاشابلور، بيض لاشابلور. دابا غندخلوهم للمجمد مده ديال 30 دقيقه، ومن بعد عاد ندوزو نقليوهم مع بعض. كنقدم لكم الشكل النهائي للوصفتين. بالنسبه للشوربه فهي كتجي على هذا الشكل، خفيفه وما كتاخذش منا وقت كبير بالنسبه للمده ديال الطهي. لي نيوغات ديالنا هما على هذا الشكل. كنتمنى ينالوا اعجابكم، وما تنساوش الاشتراك بالقناه ودعمي بالضغط على زر الاعجاب والمشاركه مع الاصحاب والاحباب. الى اللقاء.